كله والياسمين على احلى متابعين. عاملين ايه يا حبايب قلبي؟ يا رب تكونوا بخير وبصحه وبسلام. بصوا بقى، انا قايمه كده، يا سلام عليا، متنشطه وعايزه اعمل البيت اروقه. ان طبعا انتوا شايفين بقى ايه، ما شاء الله البيت متبهدل ومكركب. فانا عايزه بقى ايه، اعمله معاكم كده والم الغسيل كده عشان بقى له يومين على الحبل. فانا ايه، عايزه بقى المه كفايه كده. ماشي، يلا بينا. اول حاجه بس ايه، هعمل الكنبه دي. طبعا دي انا سويتها، بس هحط بس الشرط بتوعها كده. ماشي. وايه لازم بس ايه، اكبسها كده عشان البتاعه دي بتنزل بتتزحلق. انا ايه كده، واقعد اكبس فيها كده. ماشي اهو كده. بس واجيب بقى الشرط بتاعتها كده، انفخهم شويه. طيب كده اخر واحده بقى ايه، واحطها. ماشي. بس بقى ايه، دي بقى ايه، احب انفض بيها كده اي تراب اي عفره كده في الارض بتاعي ده، على اي صوره كده. ماشي اهو كده. بس كده افتح بقى ايه البلكونه. افتح بس البلكونه. نزلت التندة، نزلت التندة عشان ايه بقى، الشمس حامية، عشان اعرف برضو ايه الم الغسيل. ماشي. هنا، هنا، هنا قومي، قومي يا هنا. انا نايمه على الارض بقى ايه، من الحر نايمه قدام المروحه. هعمل بس الكنبه التانية بس ايه كده، عشان ايه تبقوا اوضح ليا. طبعا دي ايه، محدش بيقعد عليها، بتحس انها ايه، مترتبه وحلوه. عشان كل قعدتنا ايه على الكنبه التانية دي. بس بقى كده ايه اهو. ماشي. بس ايه التظبيط بقى والحاجات دي. بس ايه الدبوس بتاعنا، الخروف بتاعنا ده نحطوه هنا كده. تعالوا بقى ايه، هتشوفوني من الناحية دي كده. شوفوا بقى ايه الكنبة بقى اللي هي التالتة اللي معانا دي. ماشي. بقى ايه هنروقوها برضو. نزيل بس الشنط كده اهو. الدبدوب ده هحطه هنا كده، اشيل الهدوم دي كده من هنا. ماشي اهو كده اهو.
عندي بقى ايه الكنبه دي ما بنقعدوش عليها خالص، دي برضو مفيش، يمكن اكتر حاجه دي ودي بنقعدوا عليها، دي بقى مفيش خالص قعد عليها، لان دي تحت التلفزيون ما بنقعدوش عليها خالص. بس ايه، بس كده. بس هحطهم بس كده على جنب. هنفضها بس تنظيفه كده، هنفضها بس عشان لو فيها تراب ولا حاجه تنزل اهو. ماشي، اللي هي ايه، عملناها تاني كده، عملناها كده. احنا كده دلوقتي ايه، الكنبه دي كده، دي هناك، دي هنا كده، دي هنا كده. بس عايزه لسه ايه، اجيب لي كده شويه. مش انا حطيتها غلط اهو كده، بس كده. اجيب بقى ايه، كده. خلاص كده انا خلصت الكنب. ماشي، طبعا انا ما عنديش مكنسه، المكنسه اتكسرت، فاحنا رحنا ايه، يعني في حد نزل بقى ايه يشتري المكنسه عشان اكنس الارض دي. ماشي، مش بس الترابيزه. ادي لمعه بس كده للورد بتاعي الحلو ده اهو، بس بيخلي المنظر جميل. زهورية الورد دي بصراحه تخلي الشكل حلو قوي. بصوا بقى ايه، انا قلت لكم بحب ايه، بحب كده ايه، تنفيذ. ماشي، ماشي كده. خلاص تعالوا بقى ايه ننقله للناحيه التانيه اهو بقى، ده الجنب التاني. طبعا انتوا لو كنتوا تفتكروا كان هنا في سفرة، طبعا السفرة سربتها بعتها يعني، علشان المكتب بحطه للواد محمد هنا عشان يذاكر عليه، عشان انا ايه طبعا المكان عندي مش واسع. ده المكتب اللي انا ايه، اللي انا جبته له، هو كان طالبه ابيض، عايزه ابيض يعني بيحب الحاجه البيضه، وطبعا ما كانش هينفع احطها والسفره موجوده، فالسفره وزعتها. بس يا جماعه بقى ايه، تعالوا كده عشان التليفون بيقع مني، بس كده. ماشي، فاضل ايه، فاضل الجنب ده. بعد كده نروح الناحيه دي بس كده اهو. مش هشيل بس ايه الحاجات اللي على الترابيزه كده، الحاجات دي كده كده، خلي بس دي هنا كده، واشيل الهدوم الحاجات كلها كده. ماشي، عشان بس
الجاموس والحاجه نحطها بس ايه تدور في الارض كده شويه. ده ايه ده التليفون بتاع البت هنا نشيله. طبعا هم بقى ايه انتوا عارفين احنا بدأنا دروس الدنيا بقى ايه مكركبه. بس ايه اودي دول وبعدين اجي اشوف بقى ايه الباقي. بصوا خلاص كده انا دخلت الحاجه بس اشيل بس ايه الحاجات بتاعت البيت هنا كده الكتب والحاجات بتاعتها. شيل الشنطتين كده خليها بس كده ايه الحته بتاعت الحاجه فيها هنا كده على جنب. كده بس ايه كده الترابيزه ايه بتتفرد كده بيقعدوا يظبطوا عليها. ماشي خلاص. ماشي حط الزرع بقى هنا كده بس شوية. بس الكرسي ده بقى ايه احط فوق هنا كده شويه لحد بقى ايه ما يحنوا عليا ويجيبوا لي المكنسه عشان اكنس. خلي هنا بنضف بيها دي هنا بس في تراب هنا. هنا بقى ده بيلم تراب. انا بقى ايه نعمله الكرسيين دول بالمره اهم دول. يعني بقى نفضهم بالمره. لسه اظبطهم بس كده. بحب كده ايه انفشهم كده اخلي واحده منفوخه كده بص عامله ازاي. اروح كده حطاها ما بحبهاش ايه مبططه كده.
كده ده انا خلصت يعتبر الصاله، بس على ايه واقفه ان انا اكنسها. طبعا انتوا عارفين بقى، ربنا يسهل كده والمكنسه تيجي. ماشي. بس دي المصليه، واعمل المكتب بتاع الواد محمد ابني. بصوا اهو، الكوبايات. انا مش عارفه ايه الحاجات اللي انا حطيتها دي. كده كده. نفض بس بقى الحاجه مع بال ايه، ربنا يسهل. تعالوا بقى ايه، تيجي نلم الغسيل. يلا بينا نلم الغسيل. يلا بينا ايه، البلكونه. طبعا ايه البلكونه بتاعتي اهي. ماشي. عندي زرعتين عايزه اشربهم عشان حرام. مساحه بس كده ايه، سيكه صغيره. بس ايه اروح اجيب بس ايه ميه اشرب الزرعتين بتوعي. بصوا مليت انا ايه كوز الميه الصغير ده، اشرب بقى ايه الزرعتين بتوعي. دي اول زرعه. بقى ايه اشيل الهدوم كده.
بتهيألي كده انتوا شايفيني افضل صح؟ الملايات بس ايه نشيلها عشان نطبقها. يا لوجي أبي يا ناس، أبي صحي. يا خرابي على الجمال والحلاوة، خرابي على الجمال والحلاوة. لوجي لسه صاحية يا ناس من النوم. الميلاد بقى ايه بلمها بلاد بس اللي بطبقها كده ايه وانا واقفة عشان ايه ما تقعدش تتكرمش كده. ثواني بس اشوف مين اللي بيرن الباب. ماشي بصوا بقى ايه بطبق بقى ايه. انا قلت لكم بطبق الملايات الاول، بطبقها وبعدين بقيه الغسيل بقى ايه هقعد كده اسلى عليه واحده واحده. ماشي هي بس الملايات كده ايه اللي انا بحب المها اطبقها في ساعتها يعني. ماشي والله هو دي حياة الدنيا في ثانية. ايه يا لوجي، ايه يا قلبي لوجي، يا لوجي يا لوجي صباح الفل، صباح النور يا روحي. ايه يا توته مين؟ معلش يا توته. مين بيبص عليك يا اختي؟ هناك طبقت بقى ايه الغسيل، خليت الدنيا ايه زي الفل من غير كنيس. ما كنستش انا، ما كنستش البيت زي ما هو. بصوا جبنا المكنسه جت لي الحمد لله عشان اكنس بقى ايه واظبط الدنيا. ايوه ماما عندك مكنسه جديده. عندك مكنسه، عندك مكنسه يا ماما، عندك مكنسه. بصوا ناعمه وحلوه، الحاجه الجديده حلوه برضه. اوعي يا بودي كده رجليك.
شوتي هنلعب بالشوتي. نعملها صعب ولا ايزي؟ لا نعملها صعب. يلا بقى ايه هكنس بقى ايه، دي اخر ناحيه دي هكنسها. انا كنست بقى الناحيه التانيه فاضل دي كده. بس اهو كده، خليكم معايا هنا كده.